وهلأ كيف بدنا نعرف بعض؟ يا الله مأسكاك يا وائل، لك على القليلة كنت توصف لي كيف شكلها. أحسن شي دق له. يلا يا وائل رد. أوف. معقولة تكون هي هي؟ ايه والله أكثر وحدة شكلها أجنبي. مدام عرق سوسي. Welcome. Yes مدام عرق سوسي. اهلا وسهلا فيكي، اهلا وسهلا فيكي بالشام وبسوريا، لك نورت سوريا والله. Welcome. انا Thank you. لا، خطيبة وائل. Yes, I know Mister وائل. وائل الحمد لله طبعا حتعرفيه يعني. Yes. انا خصوصي جاية مشانك. نحن انا وياكي نروح نعمل shopping. No madam, no shopping. شو no shopping؟ شو no shopping؟ I can't madam. We should wait here. لا حبيبتي، انا وائل خبرني مشان اجي اخذك نروح نعمل shopping. No madam, I can't. No madam. انا وياكي اخوات اخوات. بتعرفي تحكي انجليزي؟ Yes. انا ما بعرف. Yes. امشي لقلك. No madam, I can't. خلاص ما تزعليني منك، حلوين شعراتك بجنن. امشي امشي تعي. لك امشي. مدام.